هنتكلم النهاردة عن مدينة القدس. مدينة القدس من المدن الحضارية والمقدسة المهمة اللي تأسست معالمها الأولى على منطقة تل الزهور اللي بتطل على السلوان في الجهة الجنوبية الشرقية التابعة لمسجد الأقصى. أما عن امتدادها الجغرافي في الوقت الحالي فبيبدأ من الجهة الجنوبية لجبال الخليل والجهة الشمالية لجبال نابلس، واتصل الجهة الشرقية التابعة للبحر المتوسط ارتفاعها ما يقارب عن 775 متر فوق مستوى سطح البحر. مدينة القدس الشريفة هي عاصمة فلسطين، لأنه جاءت في وثيقة إعلان الاستقلال إن المجلس الوطني يعلن باسم الله اسم الشعب العربي الفلسطيني، وكذلك في مقدمة القانون الأساسي المعدل عن إقامة الدولة الفلسطينية بعاصمة القدس الشريفة، وهي أولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين، وأسرى إليها النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومهد سيدنا عيسى عليه السلام، إضافة إلى ما نص عليه المادة رقم 3 من القانون الأساسي إن القدس عاصمة فلسطين. عمر مدينة القدس بتشير التقديرات التاريخية الخاصة بعلماء التاريخ إن عمر القدس يصل بحوالي 38 ألف سنة، وقدر مجموعة أخرى من العلماء بأن عمر القدس يصل بحوالي 6000 سنة، لكن العمر الحقيقي لمدينة القدس يصل لحوالي 38 قرن، لأن مؤسس مدينة القدس معروف باسم الملك الصادق كان موجود في عهد النبي إبراهيم عليه السلام في الفترة التاريخية التي تقارب 1850 قبل الميلاد. بتتميز مدينة القدس بأهمية موقعها الجغرافي اللي بيشكل مركز بيجمع من مجموعة من الطرق الخاصة بالتجارة. بتقع القدس وسط الأراضي الفلسطينية وتحديدا على الأتلال الصخرية. أسست مدينة القدس على 4 مرتفعات، وتوجد حولها مجموعة من الأودية، وبتنقسم إلى جزئين رئيسيين. القدس الشرقية بتعرف باسم المدينة القديمة، وبتحتوي على مجموعة من المعالم الأثرية والدينية، ومن أهمها المسجد الأقصى وكنيسة القيامة. والقدس الغربية بتعرف باسم المدينة الحديثة، وتشمل العديد من الأماكن الحديثة. إيه هو تاريخ مدينة القدس؟ اتأثرت مدينة القدس بكذا مرحلة تاريخية مميزة اللي ساهمت في تشكيل معالمها الحضارية وظهور كتير من المواقع التاريخية على أرضها، حيث عاشت على أرضها قبيلة اليابوسيين اللي بتنتمي للقبائل العربية الكنعانية، وأطلقت عليها اسم يابوس. وفي الفترة الزمنية بين القرنين ال16 وال14 قبل الميلاد سيطر عليها الفراعنة، وكانت تحت حكم الملك أخناتون، وبعد كده هجم عليها القبائل البدوية لحد ما رجعت تاني تحت حكم الفراعنة ومسكها الملك سيتي الأول. وبعد كده نبي داود عليه السلام ملكا للأراضي المقدسة، وبيقولوا سيطر على القدس عام 977 أو 1000 قبل الميلاد، واستمر حكمه 40 سنة. استلم الحكم بعد موته ابنه سيدنا سليمان عليه السلام اللي حكم 33 سنة. بعد وفاة النبي سليمان ضعفت مملكته وانقسمت، وبعد كده سيطر عليها الأشوريون على فلسطين. وبعد الأشوريون اتمكن البابليون من الاستيلاء على القدس سنة 586 قبل الميلاد، وأسروا اليهود، لكن اليهود قدروا اللي هم يرجعوا لفلسطين بعد 45 سنة من أسرهم. عندما غزا الفرس بابل كان لليهود وجود في فلسطين عبر مراحل مختلفة في التاريخ، لكن وجودهم ما كانش مستقر، وكان فيه اضطرابات وثورات وتهجير وأسر عشان ما كانتش فلسطين ليهم وطن. وبعد كده وقعت فلسطين تحت حكم اليوناني، سيطر عليها اسكندر المقدوني سنة 333 قبل الميلاد، وبعد كده وقعت تحت حكم البطالمة والمصريين إلى مرحلة ما بعد الميلاد. بقت مدينة القدس تحت الحكم الروماني في الفترة الزمنية الممتدة سنة 636 ميلاديا، حيث سيطر عليها قائد الجيش الروماني، وبقت جزء من الإمبراطورية الرومانية. وشهدت مدينة القدس خلال الحكم الروماني العديد من الأحداث التاريخية المهمة، لحد ما وصل ليها الحكم الإسلامي لأول مرة سنة 638 ميلاديا تقريبا، بقيادة قائد الجيوش عمر بن الخطاب رضي الله عنه. كتب مع سكانها المسيحيين العهدة العمرية اللي حفظت ليهم حقوقهم وحريتهم الدينية. وبعد كده احتل الصليبيين القدس سنة 1099 ميلاديا، وبعد ما فات 5 قرون على وصول الحكم الإسلامي، وفي سنة 1187 وصلت جيوش صلاح الدين الأيوبي مدينة القدس، وقدرت هي اللي تهزم الصليبيين في معركة حطين، وتمكن الصليبيون من السيطرة عليها تاني بعد رحيل صلاح الدين الأيوبي، وقدر اللي هو يرجعها نجم الدين الأيوبي في سنة
1244 ميلاديا، وبعد كده حكموها المماليك والعثمانيين، حتى وصلها الاستعمار البريطاني اللي فضل مسيطر عليها في الفترة الزمنية 1917 ل 1948 ميلاديا. وظهرت في الفترة دي وعد بلفور اللي خلى الزيادة لهجرة اليهود للقدس وجميع الأراضي الفلسطينية، وانتهى الوجود البريطاني في مدينة القدس، وفي مقابل احتلتها العصابات الصهيونية سنة 1967، وأكملت القوات الصهيونية احتلالها وقاموا بإنشاء دولة فيها وسموها إسرائيل. وأضافت إن إسرائيل تريد أكبر قدر من الأراضي الفلسطينية مع الحد الأدنى من الفلسطينيين، لكن يوجد بعض الدول التي تأخرت بالاعتراف بدولتهم. وكانت القدس تحتوي على الهيكل الذي بناه سليمان بن داود، الذي يسميه اليهود هيكل سليمان. وما زال اليوم اليهود يتعبدون عند الحائط البراق أو الحائط المبكي، الذي يؤمن بأن كل ما تبقى من المعبد القديم، ويشكل هذا الحائط ثاني أقدس الأماكن اليهودية. أشعر بالأسف كثيرا عندما أرى أشخاصا لا تعرف أي شيء عن تاريخ القدس ولا فلسطين، وأنهم ظلوا مغيبون يجهلون كثير من الأشياء. وهذا المخطط الصهيوني تم بأن الكثير لا يعرف شيء عن تاريخ القدس حتى يستولوا عليها، وظنوا بأن فلسطين هي دولة إسرائيلية وعاصمتها القدس، ولا يعرف شيئا عن مسجد قبة الصخر ويحسبون بأنه مسجد الأقصى، بسبب المضللون اليهود الذين يريدون أن يستولوا على المسجد الأقصى بسبب هيكل سليمان الذي يوجد فيه، ويريدون أن يهدمونه عندما يجدوا الهيكل. نصر الله فلسطين وجعلها حرة مستقلة، ورحم الله شهدائها وجعلهم في الفردوس الأعلى. القدس، ذنبك أنك جميلة كيوسف، لكن خانك العالم كإخوته. سلام لأرض خلقت للسلام، وما رأت يوما سلاما. وفي مقولة عمر مختار: نحن لا نستسلم، ننتصر أو نموت. القدس هي من حق الفلسطينيين، ولن تكون أبدا من حق اليهود المحتلون. ولا توجد دولة اسمها إسرائيل ولن يتم الاعتراف بها. وقريبا بإذن الله ستتحرر القدس من الأعداء، وستكون حرة مستقلة، وسيعم الأمن والأمان والسلام، وتنتهي الحروب ويبدأ الاستقلال.